ان شاء الله جاري لها الشيخ محفوظ، السكنة جديدة تاعو، جاري انسان طيب وزاهي، ça fait pas كنت معاه، اسمه ولادو راهم جيراني، ربي يرحمه مسكين، ربي يرحمه مسكين. خسرت قامه كبيرة. bien sûr bien sûr، ان شاء الله ما يزيدش يخسروا القامات اللي راهم حيين. ان شاء الله. دزاير تيوب، أول قناة إلكترونية في الجزائر.